خلال الفترة اللي فاتت كتير من الناس خاصة في الوسط الاقتصادي أو حتى الناس العادية عندهم اهتمام كبير جدا بمعرفة تفاصيل اتفاق مصر مع صندوق النقد الدولي خلال اليومين دول، خاصة إن في كلام كتير جدا طالع من مسؤولين مصريين إن مصر قربت تتوصل لاتفاق نهائي مع صندوق النقد الدولي على القرض الجديد. طيب إيه الجديد في الموضوع ده؟ يلا بينا نشوف. من قبل ما تبدأ الأزمة الروسية الأوكرانية ومصر شغالة في مفاوضات طويلة جدا مع صندوق النقد الدولي على تعاون جديد، سواء كان التعاون ده تعاون مالي، يعني مصر تنفذ توجيهات معينة من الصندوق بغرض الإصلاح الاقتصادي، ومن فترة طلعت تكهنات كتيرة عن حجم القرض مع الصندوق. ناس كتير قالت مبلغ كبير، وناس تانية قالت مبلغ كبير ولكن هيكون على شرايح. ولكن وزير المالية الدكتور محمد معيط حسم الجدل ده وقال إن القرض مش هيكون أكتر من 15 مليار دولار، وممكن ما يوصلش للرقم ده أصلاً. طيب إيه المحاور اللي اتفقوا عليها مع الصندوق؟ كان في 3 محاور رئيسية للاتفاق الجديد بين مصر وصندوق النقد الدولي، تتمثل في الإصلاحات والتدابير الخاصة بالسياسات المالية والسياسة النقدية والإصلاحات الهيكلية للاقتصاد المصري. هم دول ال3 محاور اللي اتكلموا فيها مع الصندوق. وزارة المالية قالت إنه بجانب الإصلاحات والتدابير الخاصة بالسياسات المالية من المستهدف إن مصر تحافظ على الانضباط المالي، وده عن طريق تحقيق فائض أولي سنوي في الموازنة العامة، وكمان عودة مسار المديونية الحكومية للناتج المحلي للمسار الهبوطي، ويكون أقل من مستويات 80% من الناتج المحلي على المدى المتوسط. وطبعا مفاوضات مصر مع صندوق النقد الدولي بتحصل في الوقت اللي الجنيه بيعيش فيه فترة من التراجع الكبير أمام الدولار. في ناس من المتخصصين في الاقتصاد بيتوقعوا إن سعر صرف الدولار أمام الجنيه هيستمر في الانخفاض، وإن الجنيه هيتجه للتراجع بشكل كبير أمام الدولار خلال الفترة اللي جاية، وممكن يوصل ل 21 أو 22 جنيه. ولو وصل للمستوى ده هيكون مستوى غير مسبوق للجنيه المصري أمام الدولار. في ناس تانية متخصصين في الاقتصاد شايفين إن الوتيرة الحالية اللي بيتراجع بيها الجنيه أمام الدولار تعتبر وتيرة سريعة مش خفيفة، وده لأن الجنيه تراجع مقابل الدولار إلى المستويات دي بسرعة جدا وفي فترة زمنية قصيرة. وقالوا إن السياسة الحالية اللي ماشي بيها البنك المركزي المصري تعتبر سياسة انخفاض سريع مش سياسة انخفاض تدريجي، وده واضح لأن البنك المركزي المصري مش عايز يعاوم الجنيه بشكل مطلق مرة واحدة. بعض الخبراء شايفين برضو إنه من الضروري تسريع وتيرة خفض الجنيه خلال الأيام اللي جاية، وده من أجل الوصول إلى المستوى اللي بيستهدفه السوق حاليا بين 21 و 22 جنيه للدولار، وعلشان كمان مصر تتمكن من الحصول على قرض صندوق النقد وبدء تنفيذ إجراءات مواجهة التحديات الاقتصادية الحالية.